علويين سوريا، خليني أعطيكم الزبدة. يجب تصنيفكم أغبى مجتمع وشعب حول العالم، لأنكم قتلتوا نفسكم بنفسكم، ولأنكم أكثر عن جهل. مبروك على أمريكا وكل المخططات الدولية لأنها تفكككم، وأنتم من كثر ما أنكم أغبياء عرفتوا تكبسوا الكبسة الخطأ ليولع فيكم التيار. نفشوكم نفشوكم مثل الطاووس وأنتم ما إلكم كبير. أكبر راس فيكم خانكم وترككم. بعدين انتم الاقليات، وهذا الدرس لكل الاقليات حول الوطن العربي، بانه اذا فعلا انتم كان عندكم تاريخ اسود ما تقعدوا تطالبوا بحقوقكم. بدل ما تقعدوا هادين وساكتين اسا قاعدين بتفكروا انه لكم حقوق. لازم يصنفوكم باكثر شعب سريع بتطهير العرق تبعه وما عرف يتصرف وما حد قادر لحتى يعمل اي نوع من حالة السلام او يستخدم الحكمة او يستخدم عقله، وانما استخدم عنجهيته وتخلفه وطائفته. اذا في حدا طائفي فهو انتو اكثر من اي حدا تاني. والنتيجة اللي قاعدين نحن عم نشوفها اليوم، هل انتو كنتوا وقت عم تطالبوا بحقوقكم متوقعين نتيجة اخرى؟ ما في مخ، ما في عقل. وبغض النظر عن رأيي بأي شيء، وقفوا سفك الدماء مشان ما تكونوا عبارة عن أدوات ودمى متحركة.